انا بغيت نتزوج. وجوجوني ولا قتلوني، جوجوني ولا قتلوني. بغيت يكون بعقلو، متدين. ما يكونش يسمع لاي واحد، يكون فارض الشخصية ديالو، يكون مثقف، يكون واعي. شوفي، اولا غتغطي عليا الصدره، جلابه عريضه، صباط طالع، تفهمنا؟ يعني غتكملي حوايجك في اللباس، راك ما لابسه والو، خارجه نصكم. يلا وما تعطليش عفا بنتي. المهم يكون صريح. لاباس عليه وظريف وولد الناس ويحترمني ويبغيني ويكون زوين. روسية انتيا بنت بوتين. متواضع ومخلق مؤدب. هذه بنت حمد، هنا وحده فين؟ هذه خلود. الحوايج بعدا الاخلاقيه، كل شيء. حب الاخلاق، كنحبك ولكن باخلاق. يكون تيتيز بحال الفريز. حنان من مدينة أكادير، العمر ديالي من 89، مزدوجة وعندي ثلاثة الأطفال، ثلاثة أطفال، ثلاثة الأولاد. بغيت يكون يحترمني ويثق فيا. كلي. هذا طرودبو. كنركز surtout على الطولة ولا سميتو طويل، عيني خضرين، شعره طويل، بلق بلق. جي اختك او جي النعجه، النعجه اللي حطات، لا نحيد تصيلتك الهيدوره ديالك. يكون كما قلتي طويل، زوين. لا، خص يكون شوية صحيح شويه. ريحي ها، عاجبني كتعطي ما عندك، ها انت المسلمة ما تكساني، ها شعرك بحال عشرة ديال الشيبه. يعني يكون انسان اللي مقبول، انسان اللي كيعرف يتعامل، انسان اللي كيعرف يهضر. حطيت لي باس وما باكش عاودني ايطاج، ما كاينش نافق ما فاكش، فهمتي؟ كتبان لك راه العربية ولكن شنو هي؟ الله اعلم. خاصو يكون شكلا مقبول، ماشي زعما يكون شي حاجه زعما اللي خارجه على الواقع. عزيز عليها الهواء المطلق ورمي الحب، درية حية وبنت الجواد. باها مانع عليها التليفون، كتجي ديما لهاد la corniche تفرج في السردين ديال الواد. الحلم ديالها هي تتزوج بهوندو وتشارك في ستوديو دوزام، واللي بغى يصوت عليها يدير رقم 4. العينين خاصهم يكونوا ملونين باش تعجبي بهم، يكونوا قريبين للخضر وما بين القهوة والخضر. هذا طرودوبو. غنشد شي واحد غنغربل لمو الباليزه ديالو بهاد الكلاشنيكوف هذا.